Complémentaire وتحطو par profil، فهمتي؟ يعني هذاك l'entrée en terre اللي غادي تحط انت، بحال دابا ملي كندويو على profil 44، خاصك ال profil 44 exact فاش تحط l'entrée en terre هنا وتحطو من هنا. يعني ملي كنهضروا au niveau ديال ال tracé، ملي كنهضروا au niveau ديال ال tracé اللي هو هذا، فين نمشيو ل profil 44 هو هذا، بزز منك ان l'implantation خاصها تجي في هاد la ligne. يعني l'implantation بعدا خاصها تجي وسط هاد la ligne هادي، ياك؟ نحيدو هاد ال courbe niveau. Donc l'entrée en terre ضروري خاصو يجي في وسط la ligne. يعني يقدر تلاقى مع شي واحد اللي نقولوا normalement حريفي وتحط l'entrée en terre خارج على la ligne وتجيب نيت هذا راه صحيح، وتجيب هذا راه صحيح، متفقين معاها، هذا حتى هو راه صحيح، هذا راه صحيح. ولكن la réception اش كيقول لك؟ كيقول لك انا بغيت l'entrée en terre في ال profil. علاش؟ باش ندوزو به la réception، فهمتي؟ حيت les réceptions كاملين كيداروا par profil، حتى les implantations اللي كنديرو في وسط الطريق كنديروهم par profil. مع العلم انك الا جيتي لهنا ودرتي point هنا ودرتي point هنا و point هنا راك مزيان، ولكن هذاك اللي غادي يكونتروليك راه موجد انه خاصو يكونتروليك في ال par profil. Donc l'implantation اللي غادي نديرو، اللي كنديرو في الطريق، ضروري عليك انك تريسبكتي، يعني دابا كنهضروا على l'entrée en terre، تريسبكتي l'entrée en terre فين جا، يعني تريسبكتي au niveau ديال ال déport par rapport l'axe. كنهضروا على ال déport وعاد كنهضروا على ال décalage هكا par rapport ال profil. يعني عندك جوج د الحوايج خاصك ترد ليهم البال: خاصك تامبلونتي في وسط ال profil وخاصك تامبلونتي في وسط par rapport l'axe تكون مزيان. Donc الا كنتي كتامبلونتي هنا ب station Total، نفترض خدامين حنا ب la ligne référence، الا كنتي كتامبلونتي ب station Total ولا كتامبلونتي ب GPS، ضروري خاصك تفيكسي واحد ال PM او لا ال PK، ياك متفقين؟ خاصك تفيكسيه، يعني واحد ال PK خاصك تخرج منها، عاد تولي تاني تبقى تقلب على l'entrée en terre، عاد تولي تبقى تطلع وتهبط. C'est bon. Donc غادي نرجعوا لهذاك ال profil ديالنا، profil 44. امور واضحه الدراري، ياك؟ هو هذا. C'est bon. Donc نفترض مشيتي لل terrain، لقينا ال terrain داير هكا، هذا واحد ال voyage. ندير هادي، نسبريمي غير هادي، ندير هكا، نديرو بالخضر باش يبان بحال TN. هذا voyage au long، يعني جا على طول واحد 30 متر ولا 40 متر، حطو شي واحد هنا، مشيتي انت دير l'implantation ديال l'entrée en terre، صافي. الا خديتي X Y، يعني كنهضروا على X Y Z، X Y Z ديال le tracé اللي غيخرج لينا من هنا من listing، فين هو entrée en terre، profil 44، profil 44 à droite، profil 44 اللي هو هذا، نديرو هكا، فين هي ال droite؟ هي هادي، côté droite. Donc هما هادو هما les coordonnées اللي normalement هما l'entrée en terre théorique. عقلوا معايا على 115 615، 115 615، 115 615، ها هي هاد ال profil majoré. C'est bon. Donc l'entrée en terre انا الا جيت نحطو في هاد le cas باش نرد ال dessin كيفاش كان، درنا ليه حنا هكا، ياك؟ دابا الا جيت نحطو الاخوان في هاد le cas فين غيجيني l'implantation؟ اسمح لي اخويا انور، واخا Oui mon ami. ترجع لذاك l'Excel. ها هو. صافي c'est bon، صافي c'est bon. اشنو بان لك؟ لا لا، بانت لي ديك 52 مشيت مع شنو هي 52؟ دوك الارقام الاخرين اللي في الجنب، الا بانت لي مزيان. اه صافي، لا لا، لا كيجيب داك الشيء لاصق، كيكون غير الحوايج ديال هذا majoré، هذا minoré، كتلقى 5 millimes كاع au max، صافي. واخا، donc نرجعوا لل fichier ديالنا اللي هو هذا. هذا هو ال problématique ديالنا. حنا عندنا x y x y، يعني كندوي على x y ديال ال projet اللي عطاوني. الا implantيتها غتجيني هنا، هذه هي x y. بلاتي نبدل هذا اللون، هذا بان ليا ما باينش، ياك؟ غيجيني هنا، ياك؟ هذه هي la projection ديالو، صافي. Donc الا جاني هنا، الا implantيت انا x y وجاني هنا وجاو الناس يخدموا، صافي، وكان هذاك le chef chantier انا اللي خدام مع حريفي، يعني عنده هنا 3 sur 2، مشى جاب ال gabarit، غنعطيه انا ال piquet هنا، غيبدا يخوي ال remblai ويبدا ي déborder، غيطلع هكا. افترض كاع عايز يقلع شي شويه ويرجع تاني، المهم غيطلع هكا. هذا هو ال talus اللي غادي يحط. Donc هاد ال quantité كامله اللي حطيتي انت هنا في ال projet كامله غلطه، c'est bon. ملي غادي تدير واحد l'implantation غلطه من هنا بواحد مترو ومن هنا بمترو، يعني كنهضروا على هنا حتى هو غلطتي فيه. ملي غادي نجيو للفوق، الا كان عندي انا في ال projet، شي واحد ي désactiver الاخوان الميكرو، الا كانت عندي هنا في ال projet 3 ونص 3 ونص، راه غادي نلقى هادشي كامل زايد، هنا زايد وهنا زايد، c'est bon. Donc من المشاكل ديال l'entrée en terre، surtout في les projets اللي كبار، كنهضروا على la route nationale وكنهضروا على l'autoroute، كنهضروا دابا على ال TGV، يعني حيت ال TGV كيكونوا فيها les grandes hauteurs، soit au niveau ديال ال déblai، soit au niveau ديال ال remblai، ضروري الانسان يرد البال من داكشي اللي دار ديال l'étude ويحاول ان l'entrée en terre يحطو كيف ما normalement خاصو يتحط، c'est bon. Donc هذا واحد من المشاكل ديال l'entrée en terre. في هاد le cas ديال ان ال remblai يجيك زايد هنا ويجيك زايد، ماشي مشكل، غيقطعوه ويزيدو. الخايبه هو يكون ناقص، هو ان l'entrée en terre يكون عندك بالعكس. وشنو هو العكس؟ نديرو حنا العكس هنا. العكس هنا هو ان TN هنا ولا عندي ها هاد جات شي شتا، ها هي دابا نيت تبارك الله الفيضان اللي داز، الا كانوا les projets دار ليهم ال levé صافي وطلع داكشي، جات الشتا. انت ملي غادي دير l'implantation، دابا هذا هو ال TN، ياك الاخوان؟ ملي غادي ندير l'implantation فين غيجيني l'entrée en terre؟ غيجيني هنا، نحطو هنا، هذا هو x y z. راه غادي نعرف انا راه كاين الفرق هنا ديال 2 متر ولا شحال كاين، c'est bon. ملي غادي ت projeter هذاك ال remblai، نديرو نفس المشكل هنا، نديرو نفس المشكل هنا. Donc ها هو TN complet، لقيناه. L'entrée en terre هنا غادي يجيني هنا. الناس كيخدمو مزيان، غيعطوني ال talus كيف ما هو. طلعت انا بواحد 7 مترو ديال ال remblai اللي فيها واحد 15 يوم ديال الخدمة ولا على حساب كل شركة كيفاش غادا تخدمها، ونجي حتى الفوق، ملي نحط l'axe ونبغي نحط l'accotement ما نلقاهاش، كارثة عظمى. ديك الساعة جمع قلعك، ما تباتش هنا. ولاش بان لكم؟ وقعت واحد الصديق ديالي في مراكش، واحد القنطره ديال فهاد كان باغي يدير واحد القنطره وطلع عند les remblais، وقعت. ويلي. ودخل تقريبا فيها شي 9 المتر تقريبا ديال la hauteur. ويلي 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 ويلي، وطلع حتى الفوق والقرا القاس. قالوا تقريبا شي 3 متر ولا 2 ونص اللي بقات. من جاي تشيكي بغى يتشيكي، حتى السيد كيشوف راسو راه داخل. ما حطش لهم طوموبيل توزاد ملي ها. راه زاد ما بقاش صافي حيدوه. بعدا تسنى تيحيدوه، راه خاصك normalement détecter بلي عندك المشكل، الطوموبيل وتعيط عليهم تقول لهم انا ما بقيتش خدام، جيبوا اللي يخدم، فهمتي؟ دابا المهم انا détaillé دابا le problème باش تعرفوا الاهمية ديال l'entrée en terre والمشاكل ديالو، ياك؟ يعني ضروري بنادم يشوف داكشي اللي في ال terrain، يشوف ال terrain هو اللي مخرج، وإلا لقى شي différence في ال terrain راه كنديكلاريو بها. C'est bon, c'est bon. Donc غادي نحيدو هذا. دابا l'implantation ديال l'entrée en terre، انا ملي شرحت لكم هذا الشيء عطيوني des propositions، كل واحد كيبانت ليه كيفاش نقدروا نديروا l'implantation ديال l'entrée en terre في واحد le cas اللي نقولوا هو هذا. صافي، دابا حنا غادي نديرو هنا exercice اللي يكون détaillé. Donc غادي نسوبريمي هاد la ligne حيت ملي كان. Donc هنا غنقيدو la cote TN اللي هي 115 62، هادي TN, c'est bon. هذا عندي normalement la cote projet هنا normalement هي هادي، ولكن انا la cote projet ديالي par rapport l'entrée en terre هي هادي، صافي. Donc انا la cote projet عندي هنا 100 projet 118.37. Donc غاديين معايا مزيان، ياك؟ انا داير هكا، صافي. TN هنا قلنا 115 62، 115 62، مزيان ياك؟ Projet 118 37, c'est bon. ها هي la pente ديالي، هادشي اللي عندي. جيت انا نعطيكم اشنو كيوقع في شنو هي الخدمة اللي غادي ندير، ولكن بغيت نسمع منكم des propositions قبل ما نعطيكم انا الحل. عطيوني des propositions شنو خاصني ندير. انا غنبدا نختار، يلاه اللي activa ال micro، شنو خاصو يدير؟ La pente قلت انا زعما كحلها ولا غير خصني ترومبلا تما باش نوصلوا ديك la cote ديالنا اللي عندنا. هو نعل الشيطان، اش هو تتقولها هي؟ دابا بغيت دابا logique، انا ما عنديش شي فكره. زعما كتقول انت ال remblayer وهذا الشيء كامل نردو ال TN كيف كان. لا لا، باش نبداو من هاد la cote ديال 115 62، حيت لا. دابا حنا لا. عندنا لتحت اللي عندنا. لا. لا، راه الا رومبليتي، الا جينا نرومبليو بهادشي اللي كتقول انت، بحال غادي نرومبلي انا هادشي كامل، ياك؟ انا ما نوريك. يمكنش. انت انا غنرومبلي هادشي كامل وفي الاخر غنجي نحط هاد l'entrée en terre وغادي نبدا، ياك؟ ملي غادي نسالي les travaux غيجي المحاسب ديال d'ouvrage غيقطع لك هذا هنا، يقول لك هذا هو ال projet ديالي، يقول لك غنخلصك غير هنا هنا، هنا ما يخلصكش فيه. صافي. Donc هذاك ال remblai اللي باغي دير انت خاصك تبدا ال remblai من التحت، ولكن تبداه بال talus عندك، حيت هذا ال talus هذا هو اللي حاكم عليك، هذا projet كتبرولونجيه، صافي. Donc هذا هو l'entrée en terre، غادي نبرولونجيه وغادي نحطو، c'est bon. Donc غنشوف تم توك توك نسوبريمي حاجة بحاجه. شي واحد اخر عطونا شي فكرة اخرى. كندخل calculatrice programmable، كندخل. نسى ال calculatrice programmable. اما داكشي. ما عندناش دابا ال calculatrice programmable. ما عنديش. انا دابا كنشرح لك باش تولي تحط l'entrée en terre. دابا كنهضروا على، عرفتي ال calculatrice programmable شنو هو l'avantage ديالها؟ Calculatrice programmable، l'avantage الواعر فيها هي انها بروغراميا على les entrées en terre ديال la réception في ال projet routier. Oui. ياك؟ ملي كندوي على واحد ال bassin. اولا كنهضر على واحد ال plateforme، انا بغيت غير نكري غير plateforme. دابا هاد ال talus هذا ماشي ديال الطريق، هذا ديال ال plateforme، صافي. Plateforme اللي فيه غير واحد la ligne ولا غير شي حاجة صغيره، راه حتى هي فيها l'entrée en terre، ماشي غير les routes. شتي les bassins، شتي انا شفت les bassins كيديروهم هذوك ديال الفلاحه. واحد النهار دخلت لواحد ال bassin وكان عندي GPS، جيت كنكونتروليه وراه ضيعوا في زبالة ديال ال remblai topographe اللي حط هذاك l'entrée en terre، حيت حط ديال TN ديال l'étude الاولاني وجا هو décapa، سمعتي؟ دار واحد ال décapage كبير او وسع عليه داك الشيء. عرفتي شحال remblai السيد؟ عرفتي راه كيشكي عليا، قال لي كرفصوني les topographes. واو، دابا داك الشيء ما كيطبقش دابا ديال les routes، ال programme اللي كاين في calculatrice ديال les routes ما يطبقش دابا في les bassins ولا شي حاجة واحدة اخرى؟ لا، يتطبق، ولكن خاصك تعرف كيفاش غتخدم به، فهمتي؟ دابا انا نشرح لك. دابا la topographie، نقول لك انا بصراحه، شتي les expériences اللي دوزت انا كاملين كاملين، غنجمعوهم في projet routier. Projet routier، داكشي كامل اللي كتخدم في projet routier غتخدمو في اي حاجه. داكشي غتخدم في projet routier، غتمشي تخدم في ال maritime، غتخدم les galeries، غتخدم اي حاجه. Les dossiers techniques غيجيوك ساهلين، غتبقى غير تقول شنو هو هاد العبث هذا، شنو هادشي زعما كيديروا، ياك؟ ال voirie حتى هو غيجيك كلشي مجموع في la topographie في ال projet routier، صافي. Donc انا غادي n'avance، انا غادي نوريكم la méthode وسيروا معايا دقه دقه. دابا نفترض انا هنا كندير راسي ما عارف والو، كندير راسي ما عارف والو. شنو هي اول حاجة كندير؟ هو كنجيب l'entrée en terre théorique كنحطو، soit الا كنت خدام في projet routier وخدمتو ب Autopiste راه كنهزو من listing. الا كانت عندي plateforme، يعني ملي كتكون عندي plateforme راه كيكون les entrées en terre ديالها مديسينيين هكا، ياك؟ كيكونوا مديسينيين، غنهز هاد les coordonnées هادو ونمشيو نحطو. Donc غادي نهزو واحد X Y Z اللي كاينه في ال contour على برا، غنجي نحطها. ملي غادي نحطها، نحاول نسوبريمي هادشي واحد واحد باش حتى حاجة ما تمشي ليا. ملي غنجي نحط انا le point الاولاني ديالي، غندير implantation X Y normal بال Z، غنبدا نصيفط ال porte-mer، غنبقى ندورو هنا حتى غادي نطيح في la canne. غتجيني هنا، هنا غادا تعطيني zéro في la distance، zéro في l'angle. Donc هذا هو l'entrée en terre. ولكن le problème اللي لقيت هو انني لقيت l'entrée en terre ماشي 115 62، لقيتو 114 20، c'est bon. Donc هنا انا une fois في ال remblai كنلقى la cote طايحة على la cote اللي عندي. Donc هاد l'entrée en terre اللي حاط هنا، هذا اللي حاط هنا راه ماشي هو l'entrée en terre الصحيح، c'est bon. شنو هي العلاقة ما بين هاد الجوج ديال les côtes، ما بين هذا وهادي؟ عرفتي شنو هي العلاقة ما بين هادي وهادي؟ ساهله، غتجيكم دابا ساهله. هذا وهذا، هاد la valeur اللي كاينه ما بين هادو. نعطيكم المصطلح ديال ال chantier. هاد العلاقة هي ال gabarit، هي جوج، صافي. هاد H اولا delta H، دابا بديك القراية ديال الناس اللي قاريين بزاف، delta H، delta H هي la dénivelée ما بين هذا وهذا، هي جوج، صافي. Donc انا عندي هادي وعندي هادي وعندي ثلاثة اللي هي هادي، يعني la pente هنا هي 3/2. اش كتعني؟ يعني انا نسهلوها هي نديسيني هذا مزيان حتى ديسينا لينا مزيان هكاك. 3 هي 1.5 وجوج هي واحد، يعني كل مترو. كل متر عندي في la dénivelée كل وانا كنخرج بمتر وخمسين. يعني الا طلعت بمترو غنمشي بمتر وخمسين لهاد الجهه، الا هبطت بمترو غنمشي بمتر وخمسين هكا. مفهومه؟ مفهومه الاخوان؟ عاود سأل الله يحفظك، عاود سأل. ها انت بلاتي بشوية عليا. نساو هاد le chiffre هذا، هاد le chiffre هذا باش نسهلها، هاد 114 20، هذا 114 62. صافي انا غادي نضرب عليها هنا حيت الا جيت نبقى ن supprimer غيمشي ليا 114 62. هذا هو TN. صافي شنو هي العلاقة اللي كاينه ما بين هاد الجوج؟ هاد الجوج الا درنا هذا ناقص هذا هي ال delta H، هي la dénivelée، هو l'erreur اللي عندي انا في ال Z par rapport le projet. صافي شنو هي الحاجة اللي كتربط delta H مع la pente؟ هاد 3 على 2 اللي شفتو نتوما cotation هنا، هاد الجوج هي delta H وهنا 3، يعني الا كانت هنا جوج هنا خاص تكون 3. ها انا غادي ن supprimer باش نشرح لكم مزيان، supprimer كاع كلشي ماشي مشكل. شتي دابا هنا الا مشيت انا 3 متر هكا، 3 متر هكا، هادي راه 2 متر، هادي جوج وهادي 3. بانت لكم؟ واخا الا هبطت مترو هكا، هادي خاصها تكون شحال غادا تكون؟ الا كانت هادي مترو هادي خاصها تكون 1.5. علاش؟ هذا هو 3 وهذا هو الجوج، ملي كتقسم 3 على 2 كيعطيك 1.5، ما حد هاد الجوج ولا واحد، هذا 1.5. صافي بحال قلتي درنا اختزال هاكاك. الا ولات هادي 6 شحال غتولي هادي؟ 9. صافي تفاهمنا؟ بانت القضية. donc الا كان هذا هو ال talus، الا كان هنا واحد هنا 1.5، هذه هي 3 على 2، هي 1.5 اصلا. الاخوان ما فهمتوش قولوا لي راه ما فهمناش، فهمتوا قولوا لي راه فهمت. باينة واحد بواحد، واحد بواحد، واحد بواحد، قولوا لي. فهمت انا باينة ياك؟ هاك. donc هاد ال talus اللي عندنا اللي هو 3 على 2، الا جينا نردوه على واحد كيعطيني 1.5. صافي انا une fois نكون خدام في هاد ال talus فيه 1.5، اش كيعني؟ راه الا لقيت 50 سنتيم ديال la dénivelée ما بين l'entrée en terre théorie و l'entrée en terre عندي في TN، يعني الا كنت انا طايح 50 سنتيم هكا بشحال غادي نروم هكا؟ فهمتوني دابا؟ هاكا. وإلا لقيت ان normalement عندي remblai هكا غيخصني 75 لهاد الجهة. تفاهمنا؟ قول لي. oui واضح. صافي دابا واضحة الامور هاكاك. donc غادي ن supprimer يو هادشي كامل، غادي نعاودو. donc كنا قلنا 115 62 ياك، وقلنا 100 شحال درنا في الاول؟ 14 20. c'est bon، هادو هما les valeurs اللي عندي. donc الا درنا 115 62 يا calculatrice مترو 42. صافي حسبتيها، صافي مزيان. donc عندي مترو 42، مترو 42 هي delta H، هي هادي. تفهمنا سي حسن؟ سي انور oui. دابا هبط مترو 42، شحال غادي نمشي هكا؟ ماشي divisé par 3 علاش غادي نمشيو ب 0 0 0. هي هو. لا العكس. قول لي شحال لقيتي هنا؟ مترو شحال قلتي؟ مترو فاصلة؟ متر 42. متر 42 هاكاك. دابا جوج صافي باش تعطيك ثلاثة فاش كتضربها باش تكون عندك جوج وتعطيك ثلاثة، فاش كتضربها في 1.5. 1.5، 1.5. ايوا هاد متر 42 ضربها في 1.5 شحال عطاتك؟ 2 المتر 13. هاكاك. donc شنو هي العلاقة؟ هي هاد 3 على 2 عطياني 1.5، هاد 1.5 فاش غنبقى نضرب صافي عندي متر 42. غادي نرد البال، كنت لتحت راه كنخرج في ال remblai وكنت الفوق راه تندخل، تفاهمنا؟ وكنخدموا على حساب la pente، دائما la pente ديالنا هي اللي كتلعب الدور. La pente دابا كون كانت la pente 4 على 2 كون كانت la pente غتولي تضرب في جوج صافي. متفقين؟ دابا الاخوان في l'entrée en terre كيفاش كنخدموه غير بالحساب غير العادي، باين لكم شي واحد عنده شي اشكال؟ donc حتى حد ما عنده شي اشكال، دابا الامور مزيانه، c'est bon، امور مزيانه. واخا دابا الاشكال الكبير اللي كاين في l'entrée en terre هو انك انت ملي كتمشي كت implanter، ملي كيكون عندك ال terrain بحال دابا كنقولوا هكا وجا هكا plat راه مزيان. علاش؟ غادي تحط هذا و une fois غادي décaler بهذاك ال décalage اللي calculيتي غتجي لهنا تقدر تلقى نفس la pente، تلقى نفس la cote، ياك؟ الا ما لقيتيش نفس la cote اشنو غيخصك دير؟ اش كيعني انك ما تلقاش نفس la cote؟ الا لقيتي بحال دابا هنا لقيتي ديك 114 42 اللي قلنا، وملي جيتي لهنا لقيتي 114 20، قول لي يا حسن، انت اللي تقول لي. يعني كاين un changement عاوتاني ديال TN. وكيفاش غندير ثاني ن calculer l'entrée en terre؟ عاوتاني غادي نديرو نفس سميتو. نفس اش؟ نفس ال calcul، غادي نضربو في 1.5. شنو غادي تضرب في 1.5؟ غادي نديرو داك مترو و شحال عندنا مترو 15 62 ناقص داك مترو و 114 فاصلة شحال قلنا دابا 26، ياك؟ اييه. اييه، ونضربو وداك هذا غادي نضربوها في 1.5. هاكاك. دابا المرة الاولى كانت هنا عندنا مترو الصرف، خدمنا بمترو وهذا calculينا به هذا صافي. ملي غت calculer هذا ياك وغتلقى 20 سنتيم، هذيك 20 سنتيم هي اللي غتضرب في 1.5، ما ترجعش لل zéro، حيت انت دابا راه implanté l'entrée en terre ديال هذا، يعني راه خرجتي غير la différence هي اللي غادي تضربها في 1.5. هاكاك، غير la différence، حيت انت راه في هذا ماشي في هذا، انت déjà في هذا. خرجتي شويه، خرجتي شويه. صافي. donc هاد ال dessin هذا ما معاونش مزيان، غادي نوريك كيفاش غادي نديرو هكا، غادي نديرو ها، فهمني دابا، تفهمنا ياك؟ بلاتي ماشي هكا exact، خصني نجيبو هكا ونجي هنا قبل ما يت prolonger ندير ليه هكا باش هاد الطالي هذا ملي بغيت ت prolonger ها normalement ها هو l'entrée en terre. شتا دابا كي صعبت، شتا كي صعبت دابا سي حسن. donc المرة الأولى غنجي نحط أنا هذا صافي، وشوف معايا غتحط هذا، ملي غادي تحط هذا غادي دير ال calcul ديالك، ملي غادي دير ال calcul ديالك فين غيديك؟ غيجيبك لهنا. L'intersection. ملي غيجيبك لهنا فين غيحطك؟ غيحطك هنا، شتيه؟ غيحط لك ال porte-mer هنا. ملي غيحطك هذا هنا غتجي تاني لهنا، شتيه؟ وغتهبط تاني هكا وانت غادي ليه، عندك واحد جوج ثلاثة ديال les points باش لقيتي l'entrée en terre. في خبارك في l'implantation ديال l'entrée en terre الا ما كانش عندك porte-mer اللي غادي يصبر لك، وكان ال terrain اللي نيت فيه accidenté وفيه الجبال والتخربيق، غيهز la canne غادي يقول لك هاكا السي حسن الله يعاونني ويعاونك، فهمتي؟ حيت كتقول ليه سير implanter سير صافي هي هذيك 2 سنتيم ثلاثة، كيقول صافي هي هذه، حط. شوية كتلقى انت la cote مبدله، كتقول ليه شوف وسير ثاني 3 متر اللور. كيقول هذا يلاه قال لي 2 سنتيم، شوية قال لي ثاني 3 متر اللور. والمشكل هو انك مقابل les directions بعدا راه كتدي فيه وتجيب فيه في au niveau ديال l'abscisse، ياك؟ وعاد au niveau ديال la cote. Donc بان لكم مزيان كيفاش normalement خاصو يتكالكولا l'entrée en terre في غير زعما principe. دابا مفهوم الاخوان، ياك؟ تبدلات ديك الفكرة l'entrée en terre، دابا l'entrée en terre في دماغنا باين. Oui. هاكاك. دابا غادي نمشيو لل stage ساهل شي شويه، ساهل شي شويه. انوار، ما كاينش شي، اسمح لي قاطعتك، ما كاينش méthode اخرى اللي تتعطيك direct؟ شنو غتعطيك؟ زعما تعطيك l'intersection ديالو فين direct اللي غادي تحتاج للاخر. Levé، يكون عندك levé ناضي. يكون عندك بحال خاصك تعاود lever. دير تعاود lever، تمشي ثاني لل projet وال projet يعطيك l'entrée en terre الصحيح، هو اللي غيكالكولي لك. تعاود تكالكيل من جديد. ولكن دابا بلاتي، خاصك تفهم واحد الحاجه. دابا انا هضرنا، انا عطيتكم des cas، جينا من ال cas الساهل ومشينا لل cas الصعيب. هاد le cas الصعيب اللي وريتك دابا هنا راه ماشي ديما كتلقاه، هذا راه ماشي ديما تيكون، واش فهمتي؟ هذا cas اللي يقدر تطيح فيه وغطيح فيه، surtout الا كنتي في منطقة جبليه، هذا غطيح فيه. صافي. Donc دابا انت الحاجة اللي خاصك تفهم، دابا انا شرحت لك شنو هو l'entrée en terre، كيفاش ان la pente كتساهم في l'entrée en terre يمشي على اليمين ويمشي على اليسار. صافي. راه هاد la méthode اللي وريتك انا دابا هنا، هذه هي la méthode ديال ال contrôle ديال ال talus. علاش؟ حيت هنا خاصك تعرف الا كان normalement ال talus خارج هكا وعطيتك هنا، راه غتعرف normalement ان هاد la cote راه خاصك تكون هنا، والا كنتي في هاد la cote خاصك تكون هنا، وإلا كنتي في هاد la cote هادي خاصك تكون هنا. غتبقى غادي. فهمتي؟ دابا المهم غير فهمنا، صافي. دابا فاهمين. انا غنعطيك دابا حاجة اخرى. نديرو هكا، نختارو شي واحد ديال ال déblai باش نشونجيو شي شوية باش نتاكدو من داكشي اللي ديال ال déblai. كاع ما جاتنا la pente. شوف واش حيت صغير ال déblai تما. ها هي la pente. صافي، يلا دابا l'entrée en terre بغينا نحطوه في ال déblai. صافي. خاصك تعرف ان اهم حاجة في l'entrée en terre، شنو هي اهم حاجة في l'entrée en terre؟ هي هاد le point هذا، هي هادي. هذا شكون كان قال لك قبيلة؟ قال لي calculatrice programmable، ابراهيم واقيلا، ياك اخوان؟ ياك ما مشى؟ ابراهيم، كتسمعني؟ ابراهيم ما تيسمعش. C'est bon. Donc اهم حاجة عندي في l'entrée en terre هي هذا هو le point. علاش؟ حيت انا كنامبلونطي كبير صغير هادشي كبير هاد ال profil باك، حيت انا كنامبلونطي هذا وخاصني نوصل لهذا، ما خاصنيش نامبلونطي هذا ونخرج هنا، يعني خاصني نامبلونطي هذا ونخرج هنا وما نديرش ليه هكا، يعني هذا مازال خاصو يدخل هكا، يعني ال talus عندي خاصو يجي كيما هو. متفقين الدراري، ياك؟ C'est bon. Donc انا غادي نعطيكم واحد، نعطيكم بحال ندير واحد l'exercice اخر، ياك، بطريقة اخرى باش نشرحوا الفرق كيفاش اننا كنكالكوليو ما بين ال talus بال déport وال Z، يعني كنهضروا على ال déport وال Z. C'est bon. Donc هذا هو ال zéro. هذا هو ال zéro. الا كان هذا zéro شحال غيكون هذا؟ احنا عندنا ال déport، نمشيو لل déport، altitude distance à l'axe DN هاكا. Donc هذا واش هو هذا؟ DN هذا distance à l'axe du projet هو هذا. Donc هذا ال déport ديالو 66 وهذا 67. متفقين معايا ياك؟ Donc 66 هو هذا وهذا 67. Donc إلا كان هذا zéro غيكون هذا 1.67. فهمتوني اش تنقول؟ فهمتوني الدراري؟ Oui، ولكن غيكون سي انوار 1.7 لا؟ 1.67، 0.7. 1.07. 0.7 بغيت نقول. 07. 0.7 هي هذيك. C'est bon. Donc غادي نسوبريمي هادشي، غادي نكبر هنا نتأكدو بأن نتأكدو غير من les départs هما هادوك 66 67 0.7. C'est bon. Donc هذا نساو ليا هنا، نساو هاد ال projet، ما عنديش انا خدام، خاصني نجي لهاد l'objectif وعندي هاد la pente صافي وعندي هاد l'entrée en terre. هذا ملي حطيتو قلنا 1.07. Oui. ما جبناش les éléments كاملين تاعنا، ما جبناش les Z. هادي نقيد في ورقة باش ما نتلفوهمش. 121 76 هادي ال Z ديال l'entrée en terre، نتأكد منها. 121 59 52. واخا مزيان. ال Z ديال ال projet قلنا 66 116 23 116 23 116 23 والآخر 121 57. بيناتهم غير 2 سنتيم هنا، هادي ماشي مشكل. واخا هاكاك سيرو معايا دابا. بحال قلنا هنا 121 59، هذا هو l'entrée en terre 59، هنا 116 23. C'est bon، هادو les cotes صافي. دابا هذا عندي zéro. اش كيعني هذا ال zéro؟ يعني ال déport zéro صافي. انا غادي نفصلو هذا، غادي نردو بحال حنا عندنا غير plateforme. شنو هي هاد ال plateforme؟ بحال عندي واحد la ligne اللي هي هادي، هي هاد ال pied talus، وعندي واحد la ligne اخرى اللي هي ال haut talus صافي. هادشي كنشوفو انا من الفوق صافي، وهذا هو هاد ال talus اللي عندي انا هنا. C'est bon. Donc عندي انا جوج حوايج باش خدام بهاد le point هذا X Y Z ديالو، وهذا X Y Z ديالو صافي. Donc ملي غندخل انا ligne référence، كنهضر على ligne référence station totale، غندخل A وغندخل B، ياك هما هادو، هذا و le point اللي جاي في ال profil الجاي اللي ما كيبانش لي انا من هنا. متفقين معايا؟ ما واضحاش شي حاجه حبسوني صافي. دابا A B بيناتهم 50 متر، 50 متر في la distance. C'est bon. هنا عندي واحد talus ديال 5 pour 1، يعني كل 5 متر ديال la différence في ال Z راه كنرون بمترو صافي. الا جينا نردو هذا واحد، شحال غيولي عندي هذا؟ يعني دابا الا رديت انا هاد ال talus هكا باش نرد ال Z واحد، ها هو واحد، شحال غيولي عندي هنا؟ ياك هادشي اللي درنا قبيله. في 3 sur 2 في 3 sur 2 عطانا 1 5. C'est bon. Donc 5 الا درنا 1 على 5 شحال غتعطينا؟ 0,2. 0,20. 0,20. Donc انا هاد ال talus هذا كل مترو ديال ال décalage في ال Z غيخصني ندخل اولا نخرج ب20 سنتيم. صافي، انا دابا خدام topographe، ماشي بحال قبيله كنت خدام غير كنفهم. صافي، donc انا هاد le point هذا اللي عندي ندخلو انا هنا، الا جيت نحطو في الواقع فين غيجيني؟ اللي هو ال bas talus غيجيني هنا ياك الدراري؟ ولكن انا بغيتو يكون لتحت. الا درت la cote 121 59 ناقص 116 23، شحال عندي انا في ال dénivelé هنا؟ 116 23، عندي 5 متر و 36. Donc عندي 5 متر و 36. غادي نسوبريمي داكشي. انا دابا غير بينت لكم انا هاد les points هذا ما غاديش نامبلونطيه هنا. انا هاد le point خاصني نوصل ليه ب la cote ديالو، هذا هو l'objectif عندي على طول 50 متر. Donc ملي لقيت 121 اش درت؟ درت direct 121 59، 121 59 ناقص 116 23. سيروا معايا، يلا عاونوني في ال calcul باش ما نديرش انا بزاف د الحوايج. ناقص 116 23، 5 36، 5 36 ضربها في 0.2. عطات مترو 0.72. ها. مترو 0.72. هكاك عطات مترو 0.72 ياك؟ مترو 0.72، يعني هنا كاينه مترو 0.7 هي اللي دويتو عليها قبيله ياك؟ شفتو كيفاش حطيت انا l'entrée en terre théorique؟ دابا انا حطيت l'entrée en terre théorique، يعني من la cote و la cote اللي انا غادي ليها عرفت شحال، يعني ب ligne de référence غادي نامبلونتي هنا 1.07 في l'entrée en terre. متفقين الدراري ياك؟ كلشي مزيان les amis؟ C'est bon. Donc نكملو. Donc ها 1.07، جيت حطيت 1.07، جاني هنا لقيت انا سيدي هنا في la cote 118 40. يلا عطينا السي حسن l'entrée en terre 118 40. 40 واخا. غادي نديرو اسيدي 121.59 ياك؟ اييه. 100 59 ناقص 118.40 غادي تعطينا سيدي 3 3 3 3.19. غادي نضربوه في 0.20. بلاتي بقى معايا، 3.19، سير كمل. 3.19. غادي نضربوها في 0.20. زيد. ها تعطينا 0 0 63. 0.63. 0.63، نقولوا 64 كاع. ماجورينا، قولوا الا ماجورينا 64، 0.64. 0.64 هاكاك. Donc هنا شحال كاين هنا؟ هادي هي 0.64 اللي قلتي لي انت. اييه. هاكاك دابا مزيان، عرفتي مشيتي معايا في داكشي اللي بغيت. صافي، انا نقول لك واحد الحاجه اخرى. دابا انا ملي كنجي كنحط هنا، حطيت هنا porte-mer، صافي انا خدام ب ligne de référence. Ligne de référence شنو غتعطيني هنا؟ ما تعطينيش la cote 118 40. اش غتعطيني في نظركم؟ Ligne de référence اش غيعطيني الا كنت انا حاط هنا وكنت مدخل هاد les z؟ غيعطيني déblai. تقول لي ligne de référence راه عندك déblai ديال شحال؟ ديال هاد 118 42. سيروا معايا في ال calcul، ناقص 116 23 اللي هي جوج 17. هاكاك جوج 19. ها؟ 17 17. جوج 17 هاكاك. هاد جوج 17 ضربها ليا fois 0.2 شحال عطاك؟ هي 0.43. zéro شحال؟ 0.43. واخا، عرفتي شنو هي هاد 0.43؟ عرفتي شنو هي 0.43 اخويا؟ هي هادي، ها. تك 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 تك، كنطلع هذا هنا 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 هنا، هي هادي، ها هي 0.43. اش كالكوليتي ليا انت؟ كالكوليتي هادي صافي، انا كالكوليت هادي. دير 0.43 زائد 0.64، ها عطاتك. 1.07. هي هاد 1.07 هاكاك. دابا انا قبيله كنت شرحت لك باللي ها هو كيفاش شنو هو الحساب ديال l'entrée en terre، انك تبقى تكالكوليها من l'entrée en terre ياك، وكالكوليتي انت من الفوق ياك، ولكن ملي تكون خدام ب ligne de référence راه كتكالكوليه من التحت. شتي mon ami علاش كتكالكوليه من التحت؟ هاد le chiffre هنا ما نبقاش انا عاقل عليه. شنو هو le chiffre اللي عندي؟ هو اللي عطاني ال porte-mer هنا اللي هو moins 2.07، يعني انا عطاني هذا ما نبقاش انا مقيد هذا، عطاني هاد جوج. Une fois نقرا ال déblai 2.17 غنضربها في 0 في 0 في 0.2، شحال عطاتني؟ 0.43. غنعرف انا ال déport شحال عندي هنا، غنكون انا هنا في مترو وصفر مترو صفر سبعة ياك، وانا باغي وغتخرج ليا في l'entrée en terre 0.43. Donc انا راه l'appareil عاطياني هنا 1.07 ياك، ما رونت هادشي بزاف ياك، ما دختو. رانا في ال virage. كيفاش راك في ال virage؟ ما بقينا شادين داكشي الاول سي supprimer. شكون اللي عنده شي اشكال؟ Les amis كتسمعوني؟ Oui خويا نوار. انا بعدا انا مشات ليا ال volume بعدا. ها انت قبيله كنا كندويو اخويا صديقي، شرحت لك شنو هو l'entrée en terre صافي، شرحناه مزيان، وكيفاش ان هاد l'entrée en terre كيتحرك par rapport لل talus صافي، وكيفاش كتدخل وكيفاش كتخرج par rapport لل talus صافي مزيان. واضح. الجواب اللي جاوبتيني قبيله بين ليا مزيان بلي راك فهمتي صافي. يقدر يكون الاشكال سي انوار. غير حيت انا ما خدمتش déjà ب ligne de référence من قبل. داكشي علاش هذا هو فين كاين، يعني ما عنديش عليه فكره، donc داكشي علاش صافي مشيت. ما عندكش فكره على ligne de référence. لان هذا هو الاشكال اللي كاين. واخا كلشي هكاك السي انوار. واخا بلاتي سيروا معايا دقه دقه. نساو دابا هاد l'entrée en terre ياك، اجيو لهنا غنهضرو على ligne de référence، غنوريكم ligne de référence شنو هي. Ligne de référence normalement هو هذاك، ماشي مشكل. غادي نديرو fichier nouveau ouvrir. هاد ligne de référence هي اللي كتحل المشاكل. غنديرو هكا، نديرو 100 مترو entrée، غادي ندير هكا، غادي ندير انا شويه ديال القوالب، هادشي ماشي بالضروره منه. Nouveau. Projet, OK. غادي ندير واحد axe, créer واحد l'axe droite. هذا صافي، هذه هي la ligne ديالي اخويا حسن، الاخوان كاملين، هذه هي la ligne، صافي. هذه هي ligne، هذه هي ligne référence. دابا انا مستاسيوني station Total هنا، صافي، stationné station Total هنا. قالوا لي implanter لينا هذا كل 5 متر، صافي. دابا بالخدمة اللي كدير انت حسن، شنو كدير؟ كتجي كدير tabuler l'axe، كدير intervalle 5، OK. كتاخد les coordonnées ديال هاد les points، كل point كتاخد x y ديالو وكتلوحهم في واحد listing وكتاخدهم وكديرهم في واحد listing وكتبقى ت implanter واحد بواحد، صافي. هذا هو الخدمة اللي كدار، oui. هذه هي الخدمة اللي كدير انت، ماشي اللي كدير. كندير انا، oui. هكاك راه ماشي هذه هي الخدمة اللي خاصها دار. دابا ملي كتكون عندك ligne، اشنو خاص يدار؟ خاصك تاخد les coordonnées ديال هذا، cotation coordonnées. Extrémité ديال l'extrémité بجوج. تاخد غير هذا وغير هذا. وهذا l'extrémité هي. صافي، تاخد غير هذا وهذا، صافي. كتدخل لواحد، دابا شنو station Total عندك انت؟ من GPS بحال. 1203 plus في l'appareil Leica و CHC، كاين les 50 وكاين les 92. صافي، مزيان. ملي كتدخل ligne référence، كتدخل هاد ال x هو الاولاني، هاد le point هو الاولاني وهاد le point هو الثاني. راه ملي كتدخل هاد جوج بوينات حكمتي هاد la zone كاملة ديالك، هادشي كامل كيولي ديالك، صافي، تفاهمنا. دابا ملي غادي نحط انا هنا la ligne، اشنو غنولي نبقى نحط؟ كنحط في هذا، بلاتي، انا الشيطان الرجيم، axe هنا، شنو انت هنا؟ سي انوار، واش دوك deux points ضروري يكونوا implantés sur terrain؟ لا، نسى دوك les points. دابا حتى حاجة implantée sur terrain، station Total بوحدها اللي محطوطه. دابا ما اوريونتياش، ياك؟ غير محطوطه. لا، station Total اوريونتيا. اه، دابا c'est bon، c'est bon. صافي، station Total موريونتيا، ياك؟ انا نشرح لك دابا. هي station Total موريونتيا، صافي. انا نوريك الحلاوة ديال l'implantation ب ligne référence. هي station Total موريونتيا هنا، اوريونتيت ال porte-mer. Une fois وقف، مازال واقف هنا، تيعقد صباطو. كنقول ليه راه نشوف، راه كنقول ليه وقف تما، كيوقف. كتبان ليا 47 49 13 20. اش كتعني هاد 13 20؟ انني مديكالي على la ligne ب 13 20 اللي هي هادي. راه هادشي كتعطيني station Total. هادشي اللي وريتك انا هنا دابا في l'autopiste كتعطي ليا station Total. مثلا درت ال cotation ماشي alignée. ها هي 13 20 و 47 49 هي هادي. ما عطاتنيش cotation مزيان، يعني غير ال perpendiculaire اللي ما درتش. المهم هو ما غيزقلهاش، صافي. دابا هادي 47 49، صافي. سير معايا، انا مازال ما درت والو. السيد مازال حط غير la canne هنا، انا ضربت هنا. شنو تاوريونتيت دغيا، عرفت راسي فين غادي نخدم، غنخدم 13 20، صافي. قال لك السيد بدا ليا من هنا l'implantation، غنبدا من هنا. قال لي بدا من هنا، غادي نبدا من هنا، صافي. غادي ندير هاد la ligne. درت انا هاد la ligne، درتها امبلونتيتها. جاو سيدي بداو، ما عرفت شي حاجة واقعه، شي تخربيق ما تخربيق. قال لك اسيدي هاد la ligne هادي ما خداماش لينا، بغينا نشدوها كيف ما هي، بغينا نديكاليوها بواحد 4 متر لهاد الجهه. هاد la ligne خاصها ديكالا ب4 متر لهاد الجهه، تفاهمنا. اش غدير انت حسن؟ خصك تاني تشد هاد la ligne، ديكاليها ب4 متر، تمشي ل l'AutoCAD، تقسمها كل بوانات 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 هكا. وتدخلهم station totale وتبدا ت implanter واحد بواحد. واحد، oui. حنا لا، ملي كتكون خدام ب ligne de référence اش كدير؟ كتقول اش بغيت انا ن décaler لك بربعة لهاد الجهه، كنبقى خدام بهاد la ligne كتسمى ligne de référence. هذا هو la référence ديالي، ياك؟ صافي، هادي هي la ligne de référence. كنقص داك 13 20، كنقص منها من 4 متر. مسا 13 20، 13 20 انا غير درت بها l'orientation مسا. انا نبغي نحط هاد le point هذا بشحال باش غنحطو؟ هذا هو ال zéro في l'abscisse، هاد الاولاني هو ال zéro في l'abscisse وربعة في ال décalage، هذا الخمسة في l'abscisse وربعة في ال décalage، هذا ال10 في l'abscisse والربعة في ال décalage، هذا ال15 في l'abscisse والربعة في ال décalage، هذا ال20، هذا ال25، هذا ال30. صافي. Oui، واضح. فهمتي كيفاش؟ Donc بغيت ن implanter شي حاجة لديك الجهة كنحطها في الناقص، بغيت نحط شي حاجة لهاد الجهة كنحطها في الزائد. الزائد، oui. صافي. بغيت تشوف على حساب ال direction ديال l'appareil فين محطوطه، واش في لا، ماشي ال direction ديال l'appareil، على حساب les points شنو سبقتي. الا كان هذا دخلتي في الاول، الا كان هذا هو ال A راه ال zéro من هنا، الا كان هذا B هذا هو ال fin. الا بديتي من A ودرتي B راه غادي تعطي la direction هكا، la direction على حساب le point اللي سبقتي. صافي. ونعطيك واحد الحاجة اخرى السي حسن، نعطيك حاجة اخرى. Supprimer هذا، la cote ديالو 100، هذا la cote ديالو 150. صافي. ملي كدير ligne référence فين ما حطيتيه هنا كيعطيك automatique la cote اللي خاصها تكون par rapport لهاد la pente اللي كاينه ما بين هاد الجوج. صافي. رد البال غير في ال configuration، يقدر يسولك هو يقول لك واش نخدم ب la cote ديال A ولا la cote ديال B او لا ندير l'interpolation بيناتهم. صافي. غتقول لي غندير l'interpolation، شنو هو الربح؟ الحاجة الثانية اللي غتكون اللي زايدة عندك هنا، الحاجة اللي غتولي زايدة عندك هو انت ملي جايب X، انت ملي غتمشي تحسبهم وتجيب X Y غتجيب غير هاد les points. صافي. ملي غيجي شي واحد يقول لك لا عطيني انا بغيت هاد النقطة بالضبط نعرف شحال غنطلع فيها ولا غادي نهبط فيها، الا درت ligne référence غنحط هنا غتعطيني déblai ولا remblai. فهمتيني؟ Oui. Oui، واضح. يعني ماشي بالضرورة داكشي اللي جبت معايا غادي نحطو، يعني اي بلاصة حطيت فيها هنا راه غادي نعطيه déblai ولا remblai par rapport لهادو. صافي. صافي، داك la zone كتولي عندك صافي، كتولي محكومة صافي. محكومة. وانا نعطيك واحد الحاجة اخرى، نعطيك واحد الحاجة دابا، هذا راه هاد ال dessin بلا souris قاصح شي شوية، عندي واحد الطابليت نسيتها ما جبتهاش معايا باش كنت كن dessiner مرة مرة. C'est bon، هذا ouvrage. صافي. انت م stationné هنا، stationné مخير مريقل ناضي. صافي. سير معايا خويا حسن مزيان وفهمني. جيتي المرة الاولى حطيتي ال piquet ات X Y هنا، Z X Y، Z X Y، Z ديالك، وحطيتي هادو مزيان. جاو الناس قادو ال plateforme، حطو ال coffrage، بغاو يديرو ال béton propreté، طلعو ال béton propreté، دخلو بغاو يحطو l'implantation ديال ال radis. صافي. جيتي انت بغيتي ت contrôler هاد ال radis، انت من ال contrôle شنو غتجيب معاك؟ جايب معاك ربعة ديال ال point ات، جايب معاك point هنا، وجايب معاك هذا، وجايب معاك هذا، وجايب معاك هذا. صافي اخويا حسن؟ Oui، واضح سي انور. واضح. جيتي لهاد le point هذا حاطين الناس ال coffrage، انا غنكبرو هنا، حاطينو هكا هكا محطوط. صافي. جيتي انت انت راه ال coffrage حطيتي فوق ال coffrage نيشان، درتي l'implantation عطاتك station totale. شوف اش غتعطيك station totale، كاينه هنا، كاينه لهاد la direction، يعني كاينه هنا. اش غتعطيك station totale؟ كتعطيك l'angle، صافي. L'angle بعدا ما مريقلاش، عطيك 0.07 grade، ياك؟ هادشي اللي كتعطي. وعطاتك في la distance ديال هداك le point اللي كت implanter فيه انت، عطاتك اسيدي 3 centimes، 3 ولا 3 centimes بهكا 0,03، ياك؟ قلتي بالك نحيد هادشي، انا غادي نشوف x y. ملي جيتي تشوف x y، لقيتي في ال x الفرق ما بين le point اللي كتعطيك l'appareil و le point اللي عند اللي انت جايبو، يعني في ال x عطيك 4 سنتيم، كنهضر دابا انا غير بالسنتيم، وفي ال y عطيك 3 سنتيم، صافي، متفق معايا؟ Oui. دابا هاد 4 سنتيم امولاي وهاد 3 سنتيم، بغيناك تريقلنا هاد ال coffrage. فين هي la direction؟ قول لي فين غنحركوه. ما غدوخ، تولي تقول لي ها هو ال y، ها هو ال x، يعني 4 سنتيم خاصني هنا و 3 سنتيم هنا. غتقول لهم دفعوه 3 هكا و4 هكا، ياك؟ وكتوقع بزاف، وكتوقع كتوقع بزاف. هكاك، واخا. ودابا سير معايا. ها حنا زيد، انا غنبدا ن supprimer شويه بشويه باش نعاودو سيناريو اخر، نفس السيناريو بطريقه اخرى. فين وصلت؟ بلاتي supprimer هادشي كاع direct. واخا، ها هي station totale ديالي، هذا هو ال coffrage ديالنا هو هذا، c'est bon. Donc انا العكس ديالك، صافي. اش درنا؟ جبنا واحد le point هنا اللي هو l'axe ديال هذاك l'ouvrage هنا و l'axe هنا، صافي. ملي دخلت هاد le point اللي هو هذا، دخلت هذاك le point اللي غيكون عندي هنا، عندي la ligne de référence. انا في la coupe عندي هذا. والله la ligne de référence. هذا هو l'axe. هو l'axe. عندي هذا لهذا فيه 2 مترو، صافي. الا visite انا هذا، شنو خاصني نقرا فيه؟ قبل ما نقراه خاصني نقرا فيه 0 2، 0 في l'abscisse و2 في ال déport. الا لقيت l'abscisse عندي ناقص، نفترض لقيت في l'abscisse ناقص 0.3 سنتيم، يعني هذا خاصو 3 سنتيم هكا la direction par rapport ال coffrage، باينه عندي la direction. وإلا لقيتو زايد، يعني راه خاصني نردو. الا لقيت مترو و98 في ال déport، هذا خاصو يجوج 2 سنتيم. ولاو عندي des directions اللي انا وليت هذا راه deux directions، عندي جوج، عندي هكا وعندي هكا، فاهمنا؟ وملي نكون كن vérifier ملي كن vérifier بالعبارات ما كنغلطش، حيت هما في ال plan عاطيني هنا كاينه 2 مترو، يعني ها هو ligne de référence ديالي، l'axe ديالي، هنا كاينه 2 مترو، هنا كاينه 2 مترو، هي 4. ما غاديش نبقى ن implanter انا ب x y، تفاهمنا؟ Donc الخدمه كامله ديال les travaux، soit terrassement، soit béton، soit coffrage، soit اي حاجه بغيتي تحطها، فكر في la ligne de référence، تفاهمنا mon ami؟ Oui. نعطيك واحد الحاجه اخرى، نعطيك واحد سميتو اخر، نديرو هادشي كامل supprimer. الدراري، شي واحد اللي عنده مازال شي اشكال قبل ما نزيدو شي حاجه اخرى؟ علاش انا كنت قلت لكم المره الاولى، علاش كنت قلت لكم انا المره الاولى راه اي حاجه تخدموها ب autopiste؟ ودابا سيروا شوفوا معايا شنو هاد ال projet اللي créé ت انا هنا. ها هي la ligne، ها هي la ligne de référence، صافي. عندي واحد الشريج هنا داير هكا، ها هو السريج هو هذا، صافي. عندي واحد. شي بني هنا داير هكا، غادي ن orienter ها شي شوية، نقلبوها شي شوية باش نحشيها. ندير هكا، عندي شي تخربيقة أخرى هنا، شي المهم عندي des détails. واحد الطريقة أخرى نديرو طريقة هكا.